السلام عليكم. علاش كتخاف من المستقبل؟ وعلاش كتخاف من واحد البلاصة باغي تمشي ليها وكتبقى خايف منها؟ مثلا انت بغيتي تمشي لواحد الدوله، وديك الدولة كتبقى تردد واش نمشي واش ما نمشيش. هز ساكك وسير، هز الساك ديالك وسير. انا كنقول لك سير، عيش التجربة وعيش الحياة وعرف دوك الناس وعرف عقليتهم وشوف البلاصة كيفاش دايره. وملي غادي ترجع وما عجباتكش، ملي غيجي شي واحد غيعاود يبقى يشرحها لك ويبقى يعاودها لك ولا يزينها لك ولا يخيبها لك، غادي تكون انت déjà عارف عليها كلشي، ما غاديش يحتاج يشرحها لك. وثاني حاجه، تقدر تكون هذيك هي الفرصة ديالك فين غيسهل عليك الله ويكون المستقبل ديالك تما. ما عجباتكش رجع اخويا، ما غتخسر والو، ماشي نهاية العالم. صافي يا صاحبي، مالك؟ الناس ديال اسبانيا، ديال ايطاليا كيبقاو يهضروا، بعض المرة كيبغيو يجيو لالمانيا، عرفتي بحال الا انت تقول غادي يطلع للقمر. السيد عنده passeport ولا عنده الوراق ولا وغيطلع للقمر، ما شنو غيشوف ليا تما؟ راه غتجي غير المانيا صاحبي، راه غير دولة عاديه. مالك صاحبي؟ راه غتجي لهنا تدبر على راسك، ما عجباتكش تسارى ليا وضرب ليا نعم سيدي المشوي هنايا ورجع.